يسعد مساكم واهلا وسهلا فيكم ببرنامج المسامح كريم. القصه اللي رح نتابعها بعد شوي قصه بسيطه ولكن غير اعتياديه، هي من المغرب. قصه ما فيها خلاف، ما فيها طلاق، ولكن فيها كثير من الحب. رح نحكي كامل القصه ولكن بعد ما نستقبل صاحبه المبادره. رحبوا معي بخديجه. اهلا وسهلا خديجه، تفضلي. اهلا وسهلا. اهلا بخديجه. خديجه من المغرب. من اي مدينه في المغرب؟ تارودانت. اين تقع؟ سوس. بالجنوب. بالجنوب. ايوه. انت عندك قصه رح نحكيها بعد شوي، ولكن اسمحي لي انا ارويها للمشاهدين. القصه وما فيها انه خديجه متزوجه من شاب اسمه سليم وعندهم بنتين. حب وسعاده، اذا فينا نقول اتفاق وتفاهم بين الزوجين، ولكن في مشكله كبيره. المشكله انه سليم يتعاطى الحشيش. مش بس يتعاطى، هو مدمن. من كثر محبتها خديجه لسليم حابه تساعده، حاولت معه مرارا وتكرارا، ولكن سليم مش عم بيسمع. هي خايفه تضيعه لسليم، يعني صحيا خايفه عليه، خايفه تفقده واولاده بناته البنتين يفقدوه ايضا. لذلك لجأت الى هذا البرنامج، لجأت الى المسامح كريم، مش حتى يسامحها او تسامحه، ولكن حتى تحل هذه المشكله امام ملايين المشاهدين. حابه تحط سليم امام مسؤولياته ويكون عنده شهاده امام ملايين المشاهدين انه سيتوقف عن الادمان ويتوقف عن الحشيشه. خديجه، انا بعرف انه المبادره اللي انت فيها صعبه جدا، صعبه عليكي وصعبه ايضا على سليم وصعبه على البنات. اولا شو اعمارهم البنات؟ 4 سنين وسنتين. ما شاء الله. بقالكم زمان متزوجين يعني؟ 7 سنين. 7 سنين. 7 سنين له بهالحاله سليم؟ 18 سنة. له 18 سنة، يعني تزوجتيه وكان هو بهالحالة. طيب عم بتزيد معه؟ كل يوم بيزيد. كل يوم بيزيد. كل يوم أكثر من اللي فات. شو بيشتغل؟ مسير مقهى. مسير مقهى. ماشي شغله يعني مع الإدمان اللي عنده؟ هو الإدمان هو اللي كيساعده باش يكون يتواصل مع الناس وباش يكون مكالمي مع الناس ويتعامل مزيان مع الناس. نعم، بيساعده. لما ملي ما كيكونش متعاطي المخدر بيكون متعصب، بيكون بصير عصبي اكثر. انت حاولتي معه انه جربتي تقنعيه انه اكثر من مره لدرجه اني كنخرج كندي بناتي كنمشي كنخلي لي الدار، نخلي لي ورغم ذلك كيجيو الناس كيتدخلوا بالصلح وكنجي لا ما باقيش غادي ندير، ما باقيش يعني ما نتعاطاش باقي المخدر بس صافي. طيب هل حاول هو مثلا توقف؟ لا، عمره مش عايز يحاول. دي يعني اول مره وعائلتي متخوفه، قالوا لي تدير لمصر يعني ممكن يتنرفز عليك تما، ممكن يتضرب معاك ما غاديش يلقى هنا في الاستوديو. لا مش حنوصل لهون. بس انت على كل حال مبادرتي كثير شجاعه يعني، مش سهله الك ومش سهله له، لانه بس انت يومين عم تحكي على الملأ، عم تحكي عن حاله اصلا ممنوعه يعني. مش حنقول انه لدرجه الفضيحه، لا، بس انه مشكله آفة هيدي ممنوعه. على كل حال انا بشكرك على ثقتك وبهنيكي يعني على هذه الشجاعه، ونتامل انه يجي على استوديو يقبل الدعوه ونتكلم معه. بتامل ايضا انه تقدري تفتحي الستار ويقول لك المسامح كريم وتقولي له مسامح كريم، ويتعهد امام الملأ ان يتوقف عن هذه الآفة. يا رب. خلينا نشوف ساعي البريد البوسطجي كيف وصل له الرسالة، بعدين نحكي. اهلا استاذ جورج، احنا الان كنتواجدوا بمسجد الحسن الثاني بمدينه سده البيضاء، وغادي ننتقلوا عند سليم لمنطقه الزرقطوني باش نعطيوه الدعوه ديالو. اجيو معايا.
استاذ جورج، حنا دابا قربنا للدار ديال سي سيليم، يلا هو معايا باش نعطيوه الدعوه ديالو. السلام عليكم. سي سيليم هذا؟ الا كان ممكن نعطيك واحد الدقيقه نتكلم معاك لتحت. السلام عليكم سي سيليم، كلشي مزيان؟ الحمد لله بارك الله فيك. سي سيليم من مواليد 1983. حنا جبنا لك واحد الدعوه من طرف الاستاذ جورج، ها هي. شكرا واش قابل على الدعوه ديالو؟ ان شاء الله سيدي، شكرا بزاف. إذا فينا نقول إنه الرسالة وصلت إلى سليم، وسليم بطريقه إلى هنا، وبعتقد هو موجود برا. بس بحب أذكر اللي ما تابعونا من الأول بالقصة اللي رويناها قبل هالفاصل، قصة خديجة وسليم. خديجة دعيت زوجها سليم إلى الاستوديو هون حتى تقنعه، حتى يتعهد أمام الملأ وأمام الملايين بأن يقلع عن الإدمان، إدمان الحشيشة. بدنا نشوف نحن إذا كان سليم رح يوافق، وإذا بيصير في تعهد أمام الجميع، ساعتها بنفتح الستار وبيتصافحوا وبيبنوا حياة عن جديد. عندهم بنتين صغار، واحدة عمرها 4 سنوات والثانية عمرها 2 سنين. بدنا ندعي الآن ونرحب بسليم. أهلا أهلا بسليم، كيف أحوالك حبيبي؟ أهلا، تفضل سليم، أهلا وسهلا. إيه الأخبار؟ الحمد لله. طمني على المغرب. نعم كله تمام؟ كله تمام، الشغل كويس؟ الحمد لله. قالوا لي عندك مقهى والأمور ماشية شغالة كويس؟ الحمد لله. أصدقائك كتار؟ الحمد زباين؟ لله. كله تمام، الحمد كله لله. تمام. مش أنت مرتبك شوي. مش عايز تكون مرتبك، أنت لازم ترتاح، ما في شيء بيخوف أبدا. أنا دعيتك إلى هاللقاء إلى الاستوديو لأنه في مسألة بسيطة عايزين نحلها سوا. عارف مين ممكن يعني مين وراء هذه المبادرة مثلا؟ عندك شك بحد؟ لا. يعني شوف، أنا وسيط خير، اللي طلب مني أدعيك هو شخص غالي كتير عليك وممكن بحبك كتير. ممكن نعرف؟ وأكيد ورح تعرف، بدك تعرف. بدي اياك تطلع بالشاشة وتشوف. ايه؟ تعرفها؟ علي صوتك. مين هي؟ زوجتك. اسمها خديجة. وعندكم بنتين. 4 سنوات. شو اسمها؟ ماريا الأولى، والثانية ياسمين. ماريا وياسمين. يا عيني، الله يخليهم. وبقى لكم 7 سنوات متزوجين، وإن شاء الله بعد 70 سنة لقدام ان شاء الله. مش هيك؟ ان شاء الله في العمر. خديجة بعثت لك كتاب سموه انتم مرسول في المغرب. بعثت لك مرسول، بقى مش عايز تشوفه؟ نعم. بدي انا اقرا لك اياه. تسمح لي اقرا لك اياه؟ نعم. يلا. ليك شو بتقول لك خديجة؟ يعني كلام شعر. بتقول لك: زوجي الحبيب وقرة عيني وأبو بناتي سليم، أكتب لك اليوم كي أقول لك أنني أحبك أكثر مما تتصور، ولعل ذلك هو الذي يجعلني أخاف عليك. أكتب إليك وأنا أعرف أنك تحبني وتحب ابنتيك، ولكن أترجاك أمام الدنيا كلها بأن تقلع عن هذه الآفة اللي هي الحشيش. يا حبيبي الغالي، حرام عليك نفسك، وحرام عليك بناتك اللتين لا أعرف ماذا سيحدث لهما لو لا سمح الله حدث لك مكروه. بتقول لك الحشيش نهايته صعبة فعلا، يعني
ده مظبوط. يعني بيبدا بالحشيش الواحد، بعدين بيتطور بيصير. وانا مرعوبه، تقول هي، وانا مرعوبه من هذه النهايه، واسامحك يا حبيبي على اي شيء مقابل ان تكف عن تعاطي الحشيش. اذا كنت فعلا تحبني فوعدني امام الناس وامام ملايين المشاهدين انك لن تقرب الحشيش ثانيه، لمصلحتك ولمصلحه طفلتيك. واذا كنت اغضبتك ذات يوم دون قصد فالمسامح كريم. يعني هي طالبه منك السماح، ولكن طالبه منك شيء اكثر من السماح. طالبه منك انه خلص يعني تغير حياتك، طبعا لانه في تغيير حياه. يعني كل واحد مدمن على شيء لما يتركه حتتغير حياته، بس طبعا تتغير حياته الى الافضل. ان شاء الله انت تتغير حياتك الى الافضل. شو رايك بهالكتاب؟ شو رايك بهالمرسول؟ ما خبرتنيش، جاتني صدفه، ما خبرتنيش. شو الصدفه؟ انا حسبت مسابقه. انت مش متوقع؟ انا متوقع. انت مفكر انه جاي على مسابقه. طب ما حتربح اكثر من المسابقه هلا، حتربح صحتك. طيب ليك يعني هلا خديجه شايفتك، هي شايفتك وانت شايفها، بدك تحب تقول لها شيء؟ انا بحبها. بتحبها؟ بحبها علي صوتك لانه انا بحبها وممكن نحيد الحشيش ونحيد كل حاجه. ممكن والله تقسم؟ انا اقسم بالله انا لا بس ما ايش؟ ما حسبتش انه حنوصلك لهون. انت هلا وقعت في الشباك، خديجه وقعتك في الفخ. هذا فخ كبير ولكن فخ ايجابي. فخ ايجابي. خليني اسمع خديجه حتقول لك ايه. خديجه قولي له البيت، قولي له يلا، بس احكي عربي شوي نفهمه نحن كمان. يلا تفضلي. انا بغيت نقول لك ما باقيش تكمل على قبل دوك البنيات باش تكبرهم. عم تسمع؟ ما تسمع؟ نحتاجوش شي واحد يكون ظهرنا، بغيناك تكون معنا طول الحياة. ما بغيناش نخسروك واحد النهار تجيك شي مرضى ولا شي مرض سرطاني، شي حاجة اللي ما نقدرش نتحملها. بناتك شكون غادي يخدم عليهم؟ شكون غادي يهزهم؟ نخرج انا نخدم عليهم ونخليهم هما متشردين في الزنقة. كتخرج على راسك وكتخرج علينا حتى حنايا. بغيتك ما باقيش تكمل. دوك الفلوس اللي كتخسر في الحشيش خسرهم علينا حنايا وصرفوهم علينا حنايا. شوف صحتك كي ولات. كنهضر معاك كتبغي تضربني، كتبغي تدابز معايا وتخرج من الدار. طيب مش معقول يعني حب اكثر من هيك ما في. يعني عادة لما بيكون في حالتين مثل حالتك وحالة خديجة بيصير في خناق، بيصير في كذا، والست بتتركه انه روح في داهية. انت عم تقول لك لا انا عايزاك، بدي اياك تبقى معانا ونحافظ عليك وتخلص من هالموضوع هذا. انا مستعد. انا مستعد. انت مستعد. كلام كبير. تتعهد والله انه خلاص. ما اذا بدك تطلع بخديجه، نقسم تطلع بخديجه وتقول لها يا خديجه انا مستعد. من الان يعني. من هنا بدك تقول لها اقسم بالله مستعد انه مستعد. حوقف الادمان على الحشيشه وغير الحشيشه. كل شيء تدخين نوقفه بقى. بعدك شاب، بناتك صغار، وزوجي بتحبك، وعندك شغل، بقى ناقصك ايه؟ خلاص يلعن ابوها حدا بيحط عدو بجسده. ما هذا جسدك الك. شو؟ انا اقسم بالله قال لي خديجه، ولا هي قالت لك المسامح كريم. تنقول المسامح كريم عشان نفتح الستار، وبدي اياك تضمها ضمه شديده وقويه لخديجه، وتطلعوا من هون ترجعوا على المغرب وخلاص. اقسم بالله لانه نحن رح نتابع.
حنتابع مع خديجه وحنصور ونشوف النتيجه، وعايزين نشوفك ان شاء الله بعدين بصحه افضل وعملك افضل وبناتك يكبروا. مش هيك يا سليم؟ الحمد لله. مسامح كريم الا مسامح كريم. مسامح كريم. مسامح يلا كريم. فتحنا هالستار، خلينا بالله خلص. تفضل تفضل كريم. شايف يعني والله انك محظوظ بهذه الزوجه وبعائلتك. الحمد لله. وقصدك ارادي، مطلوب منك الاراده. حتشكرك، لازم حنتابعك. انا حنتابعك. في المسابقة. واليوم انا بقول اني قمت بعمل من اهم الاعمال، اكثر من المصالحه والهدي والتسامح. تعهد من هذا الشاب الجميل، هذا الشاب انه خلص يقلع عن هذه الآفة، ورح نتابعه نحن وبنخبركم عنه بعدين. شكرا. تفضل تفضل يا شباب. والله اني فرح جدا بهالنتيجة، كثير سعيد، والله يوفقهم، بتمنى لهم كل الخير، وان شاء الله الى قصة جديدة مع برنامج المسامح كريم.